الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي
حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا